السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حالكم أصدقاء التجمع العام للطيور؟ أتمنى أن تكونوا بصحة جيدة أصدقائي الكرام. بالنسبة لحلقة اليوم كما وعدتكم أصدقائي، وهي حول ظاهرة السيف عند الطيور. سنتطرق إخواني في موضوعنا اليوم حول النقط التالية: ما هو التسييف، وأسباب التسييف عند الطيور، وعلاج التسييف. أولا إخواني، التسييف وهو حالة مرضية فتاكة وجد خطيرة، تتمثل أعراضها في خمول الطائر وقلة تناوله الأكل مع النوم إخواني أثناء النهار، وجلوس الطائر أسفل القفص، مع بروز عظمة عظمة الصدر بشكل ملحوظ، ويكون لونها مائل إلى اللون الأزرق. أسباب التسييف إخواني يكون غالبا ناتج عن مرض سبق أن أصاب الطائر ولم يتم الكشف عنه ولم يعالج لفترة طويلة، كالكوكسيدا والسلمونيا، أو يكون ناتج عن الديدان المعوية التي لا تسمح للطائر بامتصاص غذائه بالشكل الكامل والاستفادة منه، مما يسبب له الهزال والضعف اللذان يؤديان به إلى التسييف. وفي بعض الأحيان إخواني يكون التسييف ناتج عن بقاء الطائر بالجوع لفترة طويلة. علاج التسييف أصدقائي: أولا يجب تشخيص حالة المرضية للطائر التي أدت به إلى التسييف، وعلاج المرض أولا الذي أدى بالطائر للتسييف كما قلنا. وبعد ذلك إخواني نقوم بمحاولة ملء عظمة الصدر بالنسبة للطائر بتقديم البيض والعجائن، يعني البيض معجن، يعني نقوم بطحن البيض لتقديمه للطائر. أيضا إخواني نقوم بطحن الخبز الجاف وخلطه بالعسل أو البسكويت وطحنه بالعسل لأنه يمد الطائر بالطاقة. ويجب إخواني الابتعاد عن تقديم الثوم أو الليمون أو خل التفاح للطيور في مثل هذه الفترة، يعني فترة مرض الطائر، لأنها تحتوي على مجموعة من الأمراض من الأحماض التي تضر بالطائر في هذه الفترة. أصدقائي الكرام، لا تنسوا تشاركونا آراءكم واستفساراتكم فيما يخص هذا الأمر. لا تنسوا طرحوا تساؤلاتكم الإجابة عليها إن شاء الله في حلقات قادمة أو أسفل الفيديو. لا تنسوا إخواني بالضغط على زر الإعجاب أسفل الفيديو إذا أعجبكم الفيديو. بالنسبة للأصدقاء الجدد لا تنسوا الضغط على زر الاشتراك أسفل القناة مع تفعيل خاصية الجرس ليصلكم كل جديد خاص بالقناة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.